السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم تشكيله من الحلويات اللي خدمت بمناسبه عيد الاضحى، اللي منها وجدت بلاطويات اللي غادي نخليهم لكم في اخر الفيديو. وايضا كانوا عندي هكذا بعض الطلبيات اللي بالكيلو، منهم هاد الحلوه ديال التمر، حلوه الكنافه، وحتى صابلي سنيكرز. بالنسبه لهاد الغريبه هذه كان عليها الطلب بزاف، فاش حطيتها معكم في واحد الفيديو طلبتوا مني المكونات ديالها. صراحه اقتصاديه وكتجي بنينه بزاف، كتذوب في الفم. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو 125 غرام ديال الزبده، كاس ديال السكر. انا كانت عندي سنيده اللي غليظه طحنتها شويه باش تسهل عليا في الخدمه. وغادي ندير كاس ديال الزيت، واحد القبيصه ديال الملحه. غادي نخدم هاد المكونات مزيان حتى يوليو عندي على شكل بوماد، ومن بعد نبدا نزيد المكونات الاخرين بحاجه بحاجه. بالنسبه لهاد الكميه هذه ديال هاد المكونات هادو تيعطيونا كيلو وربع ديال هاد الغريبه هادي. تقدروا يعني انكم تضاعفوا الكميه، راه غتخرج لكم يعني تقريبا 2 كيلو ونص ديال الحلوى. وهاد الكميه هاد المكونات هادو راه كيعطيو ما شاء الله يعني واحد الكميه اللي مزيانه. غادي نخدم يعني بشويه بشويه حتى كينسجموا دوك المكونات. وغادي نزيد 2 حبات ديال البيض، واحد الساشي ديال السكر فانيليا. وغادي نضيف ايضا نكهه ديال الكراميل، اللي ما عندهاش تقدر تعوضيها بواحد الفلون ديال الكراميل. غير هاد النكهه كتعطي واحد المذاق اللي زوين. وغادي نخدم دوك المكونات مزيان، وغادي نبدا نضيف يعني الطحين بشويه بشويه. تقريبا هنا راه هزت معايا 500 غرام ديال الطحين. نتوما كتبقاو يعني تجمعوا في العجين، يعني كون ميزانكم حتى كتبان لكم العجينه يعني في القوام اللي مزيان. ودرت هنا كيس ديال خميره الحلويات. وانا العجينه راه ما كندلكهاش، يعني كنخدموها غير برؤوس الاصابع. وانا كنزيد في الطحين حتى كتبان ليا القوام بحال هكذا كيتجمع. وفي نفس الوقت يعني ما يكونش العجين اللي قاصح. لا قصحتوا العجينه تجيكم الغريبه اللي قاصحه وما تجيكمش هشيشه. غادي نشكل هذوك الغريبه ديالي كامله بهذا الشكل هذا. ما كنديروش الحبات كبار، كنديروهم صغار، لانه غادي نديروها في الشكلاط من بعد وفي الكنافه باش يجينا واحد الحجم اللي يعني قياس اللي مزيان. اللي بغات تعبر بالميزان راه فيهم 18 غرام في كل كويره. هنا شعلت الفران يعني من قبل يسخن. غادي نشكلها كامله بهذا الشكل هذا. وبالنسبه للطريقه ديال الطياب كنديروها يعني في الفران تكون يعني النار هكذا من الاسفل ديال، يعني كنديروها في الفوق. بالنسبه للفرن ديال الغاز يعني حتى كتبان لينا شدات في راسها، وكنزلوها لتحت باش تاخذ داك اللون ذهبي وكنخرجوه. بالنسبه لهاد الغريبه راه فيها بزاف ديال، يعني كتحضر بزاف ديال الطرق. غنشاركهم معكم ان شاء الله كاملين. انا من بعد ما خرجتها من الفران وطابت خليتها حتى بردات. وهنا عندي الشكلاط اللي ذوبته، وكندير في الشكلاط وكندير في الكنافه. بالنسبه للكنافه راه كتدخلوها للفران يعني كتحمر على نار اللي مهيله، ويعني كتباع واجده بواحد الثمن اللي مناسب اللي بغات يعني تاخذها هكذا واجده بلا ما تعذب معاها. انا بالنسبه ليا كناخذ واحد الكميه كبيره كنحمرها وكنحتفظ بها، ما كيخسر ليها والو، يعني كنديرها في المجمد وقت ما بغيتها كنخدم بها. بالنسبه للطرق اللي كتحضر بهم هاد الغريبه، يعني كاينه هاد الطريقه يعني نفس المقادير كدير في العسل وكدير في الكنافه. كاينه واحد الشكل اللي كتكون فيها واحد الحشوه من الوسط. انا شاركت معكم هذه هي اكثر شكل اقتصادي وكيجي صراحه زوين. ديك المذاق ديال الكراميل كيعطيها واحد النكهه اللي زوينه بزاف. وغادي نشارك معكم ايضا هاد الغريبه ديال الكاوكاو حتى هي اقتصاديه وكتعطينا واحد الكميه اللي كبيره. غادي نحتاجو فيها رابعه ديال الزبده، 250 غرام مع زلافه الزيت وزلافه السنيده وواحد القبيصه ديال الملحه. هاد الغريبه هادي ممكن انكم ديروا نصف الكميه. كل زلافه راه كتهز جوج كيسان ديال يعني بعبار كاس العنبه. طحنتهم هكذا مزيان في الهاشوار حتى ولاو بهذا الشكل هذا. تقدروا انكم تخدموا في القصريه. هنا عندي 250 غرام ديال الكاوكاو اللي حمرته وطحنته بالقشره ديالو. وعندي هنا واحد الساشي ديال الكاكاو اللي كتخدم هكذا بالكاكاو ديال العبار. ديروا معلقه ديال الكاكاو. وغادي نزيد الطحين. وعندي 2 الاكياس ديال خميره الحلويات 16 غرام. هنا هذا المول هذا راه جاني مضيق ما قدرتش نخدم فيه براحتي. حولت هاد المكونات كلهم القصريه. كنبقى نضيف الطحين بشويه بشويه. تقريبا هزت ليا 900 غرام ديال الطحين.
العجينه يعني تكون رطبه ما تكونش ناشفه. كندهن يدي بما زهر وكنشكل ديك العجينه كويرات حتى كنكملها كامله، واللي شكلتها كنديرها في السكر كلاصي. هاد الغريبه هادي يعني ماشي ضروري السكر كلاصي يكون سبيسيال، يعني اي سكر كلاصي ديال العبار غربلوه مزيان وخدموا به، ماشي بحال المعلكات. صافي كندوز دوك الكويرات كاملين في السكر كلاصي ونستفهم في اللاطه. وهنا انا شعلت الفران من قبل لهاد الغريبه هادي باش تنجح معكم وتشقق. كتبغي الفران يكون سخون مزيان، يعني قبل كي نبداو نشكلو نشعل الفران ونخلوه يسخن. كنكملهم كاملين وكنبقى ناخد اللوز وكل حبه كندير فوق من هكذا. الا بغيتو يعني ديروا كاوكاو ديروه حتى هو راه مزيان باش تجيكم يعني اقتصاديه اكتر. كنكملها كامله وكندخلها الفران. كندخلوها يعني الفرن من الاسفل، النار يعني تكون فوق من الغريبه حتى كتبان لنا تشقات. تقريبا واحد المده ديال 8 دقائق حتى ل 10 دقائق كتكون تشقات. كنطلعوها للفوق حتى طيب مزيان يعني من التحت ديالها، وراه كتجي ناجحه. يعني جربوها بهذه الطريقه غادي تنجح معكم من اول تجربه. وهذا هو الشكل ديال الغريبه ديالي من بعد ما وجدات. كتجي يعني تبارك الله كلها مشققه. وغنشارك معكم ايضا هادو هما البلاطويات ديالي اللي حضرت في العيد من بعد ما استفتهم. كانت فيهم هنا غريبه ديال المعلكه ديال الكوكو سميده، وهاد الحلوه هذه ديال الشهده اللي بالعقده ديال الكاوكاو، صابلي بالبيستاج، كراميل، صابلي ارابيسك والفقاس. وكانوا شكيلات اخرين صراحه اللي ما كفانيش الوقت باش اني نصورهم. هاد بالنسبه لصابلي سنيكرز راه شاركته معكم في فيديو. حتى هذيك الحلوه ديال التمر بواحد الطريقه اللي ناجحه. كتلقاهم يعني في الفيديوهات اللي فاتوا. اي شكل عجبكم وبغيتو نشاركو معكم خليوه ليا في التعاليق، وخليو ليا رايكم يعني في التعليقات كيف جاوكم هاد البلاطويات. وحتى لهنا غنقول لكم مع السلامه الى فيديو قادم ان شاء الله.